Okay, guys, سلام كورات عزبتنا أبكل عالم زلهم مالتي لو ما عندي بفلي زبالة كورنرنا متينا زلنا ناي تيك توك كورنر بهالزي بزح حبرة سرنا أب تيك توك يتكاميو كواي جمير كاخد لاتنا نوزح من إساي كتقلو دحركون كأديتات كتبتح تيك توك يخاخد متزلكه سبب زي زلو سليت غنب على نبيات ممهرانا أب تيك توكون أكاونتا لون فلو قبرون كرمي حدا عمت أوتيزمن أتحزقن زبل علال جرنا نيرنا سفح زبالة مس نبيات مالتيو كمي جرنا إنا نحزو كابتو بحبرة سبنا زلو أتحساسبا جميركا كساب أبجزانا خنكتولو زلنا أكايدا أنا بابرا أما جاجبا سفح زبالة مغاب فلتات زتسنة تمرتيباتنا نيرا يذكروا شو أجزاء إسران شو مونتن شح فيو أب حدا ورحت رأي تذكروا دحركون كنبيات حفتي تي على محتتنا مالتيو بزحات عديتاتون بدحريون أخي كونتاكتنا عيون بلان نير النبيات برا خبرنا but obviously عد قلعو بعلت حدار عندنا ها business عندنا ها سرح يونير وافت جزيتي حج خمية لخ نقرن يا وعلا بتعمدن بستخ علامة أنسى بتحجز قال أيك مشالو نتي حدا جزير لو زي تتصحف حقتها زبها لعبز حبرة سمنا نعقون ندات ردقتنا تناديتاتنا عقمي درجة ناي تمرتن زلون فلتات أب قمت أتيات تبو تمرتي صقيل كاوي كأتزارة وصقيل لا يكونت انتزارة بمالت سلازي نبيت حافتين نايلو ما انتي قدمتي مخوان كده سبلاني نايلو مي سيريس كأمالتي فوليز قبرا نعاي كميري حجنهز بحاسي بيكون كون زعدموكم زلخو ناي 10 عمت anniversary ناي توك شوي 10 عمت جيرنا لنا كاب نتجمر زي عام زياس 10 year anniversary أسو مود أتوح 10 حدا قبل جاجرنا كنعدموكم هنا اوكي توم اونلاين كابو اونلاين تعدموا مالتيو نعاي كميري قبل حتى زغدو فلي سبات الله يحوات كابز 10 عمت انترفيو زغبركم مشالو بقى نوشت منفسي ززاربو سبات الله بزح عين سبات خزارب نبيات حنت خبقهم يعني عاي مالتيو ناي مجمرة عدمتي يا خاني ابزناي 10th anniversary سيزناتي بحق كرعه تسمعني سلازي ويلكم نو بحفتي يغني لي لاست مينيت كل جزء إذا شجركي صخ أنا عي كل جزء أبزر لها لو كجزء يخطرني and I'm so grateful for that thank you so much so نتم زي فلت أخي قالوا يبلني أنا بفلا بزنا حجزني حبرة سبنا بفلا مسنا أوتيزم زتحاز سبنا بزح عمة اللي في أخني خنكتن حابة على نبيعتينو وحد سب كزارة بقوله زيد اللي خل إخواتي اختزارة بنيركي you know حب سب كبلني يخيبلكي you know حبرة سبيد أيتك من بري تاريخي سخنا قريل كسن بزح سابيخي عدخون كي بزح سابيخي إنسباير جيركمو نبياتي نتوم حدش زبالو زي فلت أخي ماني خألا لينا نامدبنا خناتينا. أنا ميري حفتي thank you so much مجمرة يمسكناكي لازم عدم كن دقنا حب تيك توك هبلنا المسألة الصراحة بنا thank you so much yeah كم زبالكيو you know كلها أنا راح يكون كلها أنا بيزين دينا ولا سخ ما الناس تكبريو هالخي كبيزي تايم كي سخب في لايك عدو ولا حدش عده همان نستغل له زلكي تعال صراحة نقلن يا عميد نقطة مالتي جزء عدي كايها أنسب you know زخونة خمسة عينة نقدر تكبر كلها هاي تنكات تسلكها جزء عدي كايها تجبره سلاز عدم كني أنا مسكنكي دش مدابا لأنها you know نتزي فلتو I think I've said لي مثلا نتاعها خستاجن it's just you know تفلت on سموكور كايون كابها زفلت بزح بزح سبات هجا ما نزرينا نزلو بزح زفلت وبزح زنببو كابانا نلعلي I'm sure قالو إلى حسب أبزخ قريبة خمزك ككافل كلهوها كم زناي professional كم زخ يكونس كم عدة أنا كم نبياتي اتي زحلف كون سموكور كلون سرح كلون مو نوديك اب في اللايك از سرح لي نخالوت دما باشنيت كوينه بدس اندابلني كشير قبر اني حنا لخون مالتي جون دس بلاني نزي فلطون شمي نبيات بحال نبيات حقوس بحال اب حبرات منكسات امريكا دما ينبر اب تنسي بحال ستيت نبر عد سلسته صبوات قلعت بعد حداري I think سأتأكل مثلاً of course دار أنا ما نخيد مالتي حتى تكمل لسيامنا. Yeah, thank you so much guys. Coupling share دا قبوركم متشم حجز أفتو يوتيوب كنصرح خلنا coupling share قليت بلنا أمونجون كم ربع شايد حسابه
ኣዴታትና ኣሕዋትና ነዚ ትምህርቲ ሰሚዐን ከዓ ህይወተን ህይወት ደቀን ክሕግዛ ዝኽእላ ክህልዋ ስለ ዝኽእላ ፕሊዝ ኮፒ ሊንክ ሸር ግበርዎ እዚ መደብ እዚ ከዓኒ ኣብ ዩቱብ ቻነልና እውን ክንፅዕኖ ኢና በዚ ጋጣሚ እዚ ደስታ ኢንተርቴይንመንት ደስታ ሚድያ ኢልኩም ዩቱብ ቻነልና እውን ሳብስክራይብ ግበሩ ማለት እዩ ፕሊዝ ግን ኮፒ ሊንክ ሸር እንዳገበርኩም ናብ ኩሉ ሰብ ከም ዝበፅሕ ግበርዎ እሺ እስኪ መጀመርያ ብዛዕባ ናይ ኦቲዝም ብዙሕ ነገር ተዛሪብና ንፈልጥ ኢና ኣብዚ ግዜ ዝትሰርሕዮ ፍሉይ ፕሮጀክት ኣሎ ብዙሕ ኣብ ሕብረተሰብና እውን ኣይፍለጥን እዩ ነቢያት ማዕረ ብዛዕባ ኣባኣ ክጅምር ደስ ይብለኒ ምክንያቱ I know how passionate you are ብዛዕባ ናታ ስለዚ እንታይ ክትገብር ዘለኺ እንታይ ሓድሽ ነገር ክትሰርሒ ዘለኺ ኣብቲ ዘለኺዮ ስቴት ክትነግርና መጀመርያ ብዛዕባ ፐርሰናል ናተይ እንታይ ይሰርሕ ኣለኹ እታ ናይ ቢዝነስ ምሻላ ናይ ህፃውንቲ ናይ ከስዐ ናይ ኣመጋግባ ትምህርላ ድዩ and also مش موعله ህፃናት ነገር ዲያ ምንዳ ኣዳትኒ ሓዳሻ ናዓይ ሓዳሻ Okay, so yeah, እንታይ ዝገብር ዘለኹ ሕጂ okay ብፕሮፌሽን ነርስ ተማሂረ ኣብ ኤርትራ actually ተማሂረ ኣብ 2006 ድማ ተመሪቀ ማለት እዩ ኣብ እንዳ ቆልዑት ይሰርሕ ነይረ ኣብ ኦሮታ ናሽናል ሆስፒታል ይሰርሕ ነይረ ኣብ 2 ዓመት ምሰራሕኩ ድማ ናብዚ መጽ ማለት እዩ ናብ ኣሜሪካ መጽ ኣብዚ ምስ መጻኹን ከምኡ ላይሰንሰይ ዘድሊ ናይ ዝዓዲ ኮምፎርታብል ዝኸውን ፈተና ወሲደ ሓሊፈ እቲ ላይሰንስ ተዋሂበ ድማ ብነርስ ልዕሊ ካብ 2010 ጀሚረ ክሳብ 2020 ኣቢለ ብነርስ ይሰርሕ ነይረ መብዛሕትኡ ናተይ ተሞክሮ ኣብ ነርሲንግ ምስቶም ናይ special needs adults እዮም እምበር ከም በዓል ኦቲዝም ዳው ሲንድሮም ካልእ ዘለዎም ፀገማት ዘለዎም ቆልዑት ኣብኡ ይሰርሕ ነይረ ማለት እዩ I mean adults ይሰርሕ ነይረ ድሕሪኡ ድማ ኣብ ቢዝነስ ዲጂታል ቢዝነስ of course ይነጥፍ ነይረን ኣለኹን ካብ 2020 ማለት እዩ ምክንያቱ እቲ ሕጂ 00 ኩሉ ዘረባ ናብ ወደይ ክወስደኩም እቲ ሪዝን ናብ ኩሉ ሻዕ ወደዩ ምክንያቱ ከም ኣደኾንካ ሞሃ ስፔሻል ኒድስ ዘለካ ብዙሕ ናይ ሜዲካል ክሳይ ዘለዎ ኣቴንሽን ዘልዮ ቆልዓ ሒዝካ ወፂኻ ሰሪሕካ ሞሃ ኣብ ኣሜሪካ በዓል ቤተይ ሰርዓን ሰርሕ ጂ it was so tough ንዓይ ብጣዕሚ ሓያል ግዜ ነይሩ ስለዚ ገለ ነገር ክፈጥር ስለዝነበረኒ እዚኣ ኦፖርቹኒቲ ምስ ረኸብኩ ከዓ ዳርጋ ን4 ዓመት ኣብ ገዛ ኮፍ ኢለ ጽቡቕ ከዓ ይሰርሕ ነይረ ካልኦት ኣብዚ እውን ዘለዎ ምናልባት በቲ ከዓ ዲጂታል ቢዝነስ ክብል ከዓ ይርኢዩ ስለ ዝኾኑ ኢለ ሓስብ ዋድ ኢንስፓት እንተይሎ ማለት እዩ ምክንያቱ ኩሉ ሻዕ እቲ ንነብስና እንዳዓበና ያው ከለኹን ኢንሻአሎ ኢንካሬጅ እንዳገበርኩ ኸይድ ንነብስና ብዙሕ ኣብ ህይወትና ብዙሕ መሰናኽለት የጋጥመና እዩ ውፃእ ወረዳ ኣሎ ብዙሕ ነገር ኣሎ ግን ከም ሰብ ተስፋ ቆሪፅና there's always a way መገድ ኣሎ ማለት እዩ ብዝኾነ ያቻ መገድሳ ንዓይ ንወደይ ሙሉ ኣቴንሽን ኣብ ገዛ ኮይነ ካብ ገዛ ኣብ ድላይ ግዜ እንዳሰራሕኩ ንወደይ ኣቴንሽን ክህቦ ነዚ ኩሉ ክገብሩን ኣብቲ ናይ ሆሊስቲክ ኩሉ ክሕግዞውን እሱሲ ሓደ ዓብይ ንዓይ ክስታይ ነይሩ ማለት እዩ ብኩሉ ወገን ድሕሪኡ ድማ ኣብ ውሽጠይ ዝነበረ ፓሽን እንታይ እዩ ሆም ኬር ንኸውፅእ ናተይ ሆም ኬር ንኸውፅእ እንታይ እዩ እሱ ዝገብር again special need adults ዝኾኑ ንኣሽቱ ቆልዑት መንግስቲ ምሻሎ እቲ ስድራ ቤት ዝከኣልዮም ዘይከኣለ ወይ ድማ ንስድራ ቤት ሓገዝ ዘድልዮም ሰራሕተኛታት እንዳቆፀርካ ሰራሕተኛታት እንዳሰደድካ ኣብ ገዝኦም ድዩ ወይ ከዓ ገዛ ተኻሪኻ ድዩ ገዛ ክትሕዞም ትኽእል እንድሕር ስድራ ቤት ይዓብዩ ንስፔሻል ኒድ እንድሕር ኣለውካ ምስ ዓበዩ እቶም ስድራ ቤት ከኣልዎም ኣይክእሉን እዮም ስለዚ ኣብ ኣሜሪካ እንታይ ይገብሩ ንመንግስቲ እዮም ዝህቦም ትዕስኻ ካብ መንግስቲ ተቐቢልካ 24 hours service ትህቦም ማለት እዩ ሶ ኣብዚ ግዜ እዚ ካብ 2024 ጀሚረ ኣብቲ ፍርቂ 24 ጀሚረ ድማ ኣብ ናይ ሆም ኬር ናይ ባዕልና ሆም ኬር ንውንን ንዑ ድማ ነካይድ ኣለና ምስ በዓል ቤተይ ማለት እዩ LSR ትበሃል LSR is ናይ ደቀይ ሽም ሓንቲ ናቶም ኢኒሻል family name ራን ንገብር ማለት እዩ ከማይ ምስቲ I'm so passionate ኩሉ በት ተሞክሮ ናይ ነርሲንግ ኣወደይ ኩሉ ኣብ ህይወተይ ምስኡ ዝተኣሳሰረ እዩ ስለዚ እዚ ድማ ስድራ ቤታት ተሓጊዞም ክርኢ ከለኹ
مشالو تبردن كاب اتوم كناكستايروس قرب عرفت خرخبو سرحتنياتات كليو خلو كلهم شالو طعمي like نايسي it's my passion this دابلني خاز غورو so جوناب وخينا عند سرحكو اب اوفيس كاين اذا زاربت كزلو so yeah that's what I do currently كم از غفر أو حالة زحالة في زرارب كلنا special kids زلون بنايت غرنا خان لسي autism ألوم زبهالو فوليات هتصاناتينا نبلون كل جزء فوليات هتصانات مالتي فوليات هو اليوم هتصانات يا yes فوليات هو زد اليوم هتصانتي حبراون نتزلوم you know قرب شيك زقوبرو خان عسكر زبلغة مالتي أنا autistic كبهال كله يكأني فولي كنكن زد اليوم هتصانت نبلون ولا فوليات هو زد اليوم هتصانتي ودخي نعخي نيرو كيو كم مجمرة زخلو خماني بودخ تموكركي إخنو زحسب تمهرن يركي نايو حكي progress زر أخلو أبهي واتكي بزو حكايداون هزب تنكحن يركي إخي فولي كأباشنيت زخون كلو نايام مقاقبا قداي بزعبا أم مقاقبا سكا نقرنا Sure, yes, I'm very passionate بزعبا مقبي بثلاي دما أب أمريكا I think Europe تحشو تقوني يقوم إلي حسب أمريكا بثلاي إتا أم مقاقبا بتعمي تبلاش تغيري بقى I don't know خمي كم زنبرك أدمينا أنا بزعاد دارقع 10 عمت غير اللهوجن كاب جزي ناب جزي انداجدد إبزخيد حجي اتنبلعو إنا نحنا أبزعاد انتاي بلوس you are what you eat اتتبلعو إيها حجي قدمي نسامي أبتناي نسامي قدمي مسرح كسرح قدمي مجماري بزح خذ نايز عاد بزح artificial قال مشالو تبليخا جن كندزي affect خمس جبركا أيتفلت إنها مالتي I wasn't aware بزتخالنا حبشة من ترسنا علنا كوكير ناس اللي نبلع قال generally دحنينا جن كتريو خلها جن أبتدي باتي كتريو خلها واو بزح صغير نجرالو بزح خط نجرالو تغير نجرالو تجي كابتن أوتيزم حدا انتايو مجمريا تقبرو زلكات هوليستيك زبالكيا بناتشورال واي بتراديشنال واي مخاد مالتي مش حجي اتا مجمريا نزخونت عده مزيا وي ابو انا كم زعينت فولياد هو زلو قول علني سبيشال نيد علني اوتيزم علني انتاي كغبر انتايلو ناي مجمريا مغبي مقياره مغبي اب كلهنا اب افريقا انا هلو اب يوروب نهلو اب امريكا انا هلو مغبسي اب ايدنا زلو نغرسي كنقيرلو منخلينا نسامي كابت بزح نغر زغبر كله اتقندي نعاي انتاي تقيمو انتاي لكني دارغا 70% اتي مغبي سو مغبي صوري مغبي كلين كنبل كلنا اورغانيك بروسس زي كونه شكوراوي زي بلو بزح زي قلمات زلو مغبتات فينو قلملب معت بروسست تصبا تشيز ايج ازيتات اورغانيك دو نغز كفارم تخيلنا تزي كوين ات ليست ليفل اورغانيك زخونه سناك نهبوم كلنا حد غزي ابتناتي تيك توك حج خيلكم دحر ريخمو او باي ذا واي فولو بالوني شعو فيديو يوصي مخنياتو ابولا اندا دوكان كيده كغز خلهو اندحر صوري really good cereal حجي اندحر يوصومو راي زي ايبلوم حما سناك حجي دقنا ناب سبورت خدو ناب بيرثداي خدو معات سناك وهابو مالتي it's like toxic بقى بتعامي مرزام زخونه سناك አሉ عشان كويدو كمغبومسي مرزام زخونه سناك ታሉ حجي بتعامي نرسنا خننقحو كنمحار زلنا انتي نهوم علينا دقنا تمرت خيدوم ديم زبلعو ابتمرت بيت تمرتي انتي سيرفيس غبر شكراو بزلو اتي تشكنا ككند ገለ ዝኸውን ገለ ፕሮሰስ ጆኾነ ናይ ትምርቲ ናይ አሜሪካ ኣብ ትምርቲ ምብላዕ ማለት it's like disaster ምክንያቱ it's very cheap ኣብ ገሊኡ ከማን ኣብ ገሊ ቤት ትምርታት ከማን ብጥሩሕ እዮም ዝህብዎ ምክንያቱ ኣብ ትሕት ዝበለ መነባብሮ ዘሎ ኤሪያስ እንድሕር ኣለኺ መብዛሕትኦም ኣፎርድ ኣይገብርዎን እዮም ኢሎም ስለዝሓስቡ بطرح هو مالتي قرصو بلعو colorful cereal بلعو شعو مسح يبلعو
انت حركيت كي حجة أنا بأكل كيدي عادة جزي لانش مستك مش كوف يبدأ خير حجة أبت لانش شكر بزلا بز آيس كريم على بز قال له مني نت بروكلي نتي حاملة هتكلعلو نتيجة كنت راح يبزر يوم سلزيلو قلعت كا بتفترة ما بسحتهم شكر يا وسلز فتو مالتي سو إذن دابل عوسي دك أنا شعو فوكس جبرون بلو سألكم كوف لكم بقى كوف بلو أي تربشون بلو كم يجيرهم they're hyper فوكس كدوبو هايكلونيم زغرمني سلازي حدا دكتور ناي بايوميديكال دكتور ابت ناي ناتشرال زكاتاتل ان سامين تايبل نيرو ناتوم فيديوس ناتوم انتاش مرت بطعمي زكاتاتلمو دقنا سيريال بلعن بلوم سيريال زي قال شكراو سيريال معت قلمات زلو ريد اي قال ملا قال زبحال معت زلو شعو تمرتي مسدو قرسي سيريال نبلعو شعو تمرت سديدنا فوكس غيركم تمهارو نبلعو فوكس تزي غيرهم كا فوكس ايغبركم ميلنا نقاي how are they gonna focus they cannot focus they can't مهناتو تزبلعو نحنا ولا زخون اندحر زي سما معنا مغب بلعنا كبيدن نبل تاي خدغبر تدلي كسر حدي خددلي ولا سكدقس بعزل زيلك خدقسي خددلي you cannot focus it's gloomy نزا هنقولناس كمزا دبنعت شفنا so تصوري مغبي نبلع مالت is very important ندقنا سلازي process زي كونه صبا اندحر ستيلو خوينو انت هونه اورجانيك خونالو كابو تحلفو خمان كاب حارستوت حجي فارمز كستاي زفريو اب كبابينا አሎ ናይ ፋርምስ ዘፍሪዎ ጸባ አሎ ካብኡ ፕሮሰስ ደይኮነ ፖስቸራይዝ ከማን ዘይኮነ ኣብ ክስታይ ዘይኣተዎ ማለት እዩ እንቋቁሖ very important organic እንቋቁሖ ንደቀና ክነብሎ cheese very important ኣብ ደቀንስትዮ ከይተረፈ ደቂ 9 ዓመት ፔሪድ ይመፀን ደቂ 9 ዓመት ጡብ ኣውጥየን ረጂ ክገብራ ጅምራ it is ተፃዊተን ዘይፀገባ ቆልዑትሲ ከምኡ ክገብራ ብጣዕሚ ዘሕዝን ዘሰንብደካ ግን እንድሕር ኦርጋኒክ ነብልዐን ኮይና ኣነ ስለዝረኣኹ ወይ ማለት ደቂ 13 14 ስጋዕ ዝኾና ደቂ ንሕናሲ ኣብ ኤርትራ ዕድሜን ዝኾና ያ 14 ሃይ ስኩል ምስኣተና ገለይና ወላ እቲ ናትካ ባዲ ክቅየር ዝጅምር እምበር ቅድሚኡስ ወላ ሓንቲ ኣይንፈልጦን ኢና ኸማን ሕጂ ፑሽ ክትገብሮ ትኽእል ኢኻ ማለት እዚ ምስ ፈለጥኩ ኣነ I work on even my girls ولا ندقين ما نتن دقن سيو دقي مال زنا يسي قال 10 عامت 10 حدا تقبري حج next week لاتني no flat nothing she's good قال 10 6 عامت قال 10 4 عامت مسكونه ناي ديتا تاديو كاليتي كسايك سلازي تصنحو تخليخا كمت نورمال كعب سلازي لكع خمس تشيكن كنت قال زخونا قال هرمون وقيهم كنت قال زقبرون لكع سوق بنفسنا عتيخي لكع خمس زقبرنا بفلايك أنا دقناها بزي لبل كل نجرتناتن بادي يغير مالتي أمرهم كأدسين hyper ADHD ADD all that focuses إنه تايم أبز عدزوا لدو قلت بقى وعيات كمتي قالن بل what are you feeding them snack نجزء خلنا لبل ندحران بيبنا it's all about ولا بزي حجي تزاريب ناس عينود أنينا because حانتي مقبي لو ميكستايت خون دحار كالي حوصو لا دحار قال سي الليفل عم بيب كاغن انتهي ليفل علو تي كتنببو زي تخيل نحركونكا if you cannot read it don't eat it if you can't so مايتو something قال try something up cereal ولا انتلو don't buy it don't eat it so anyway so ازيو مشالو بزح يزالو جن at least at basic نابيد أن ملس مخندي لنا خنا تروينا قال لنا بالنخل ندينا come to the basic نحنا بفلاي كم حاجة شاسي بس إحنا قرن نفترينا هروج جزيها نجراسن كيت كاشرون عادسن كسرح تغليها and تأبحي تسقاب على حريدكا كم حرصت جزيها سقا سرح تغليها we have so many options so كابتاز مت أنا يا كابتانا هنا روتنا بأنت تمارسنا
كستخن كون خلينا مالتي كقليل كونه لنا يخلي ومبر كنت أنا نقابلنا أنا agree on like كنت أنا نقابلنا أنت هذا خنا بلو عمينا أنت كنجبرينا قال مبالسك like it's not مالت حاجة زي ذكرنس زخونة مرتي أبكم وتشرش كم ويمهر نيرس هجيت ودي نتصبح يتوبات يشعرينس أب أحتي إنداس حاجة مالتي أبانتري أتيس زبلع سينا قرص سينا يبني مالتي كله زي ما هاركي بقى ingredients يبلون أي check قبل نير. كنت أنا زي كونس but also you know كأس ندابل كحجي oatmeal اندحر على الناس أين oatmeal نجز it organic دون نجز ولا ت process زخونة سئل كإنسات أما microwave سكبر اندحر حروج نجز علىنا normal حروج سئلنا بليتش دون نجز ولا organic زخونة اندحر شكور نجز علىنا تتعادى refine زخونة سئل دو ولا organic زخونة زيت اندحر نجز علىنا إن سئلنا vegetable oil canola oil دون نجز ولا avocado oil ويدما olive oil اندحر باستا نجز علىنا باستا organic دون نجز سئلنا باستا زرخبنا ينجز روز اندحر نجز علىنا normal دون نجز ولا organic نجز باني اندحر نجز هوينا normal باني سئلو ما أوز سرع ودينا نجز ولا organic سخونة ويزي sour روز بحال وي gluten free so بقليلو سيريال اندحر نجز علىنا سيريال سئلنا سيريال أكيبنا طعم زخونة ندقنا شكور زبازو دون نجز ولا أسألو ثلاث ingredients زلو راح علو سيريالات طعمو واحد زلو كم نجز صبا organic دون نجز ولا سئلنا صبا أبو استشرع نجز انقعو خمو حجي زين اتليست سناك نجز خلنا كلرفول زخونه غامي دو غلغله دو نجز ولا الله حجي بفلاي اب امريكا حجي اندا نقح ولاتيوم اندستريس اندا نقحو مشالو تسبون اندا نقح سلازمص مورنابت اورغانيك خيد سلازولو اندا تغير مصالو قدم كوسكو خيد كاويا بزخونه عداغا خيد كازي ترخو نبر حجي بزح اوبشنات ناي اورغانيك سناكس ون الو طراح انتينا نحنا ندحر تماهيرنا كنبلون خلنا اب افريقيا زلو ندحر ريون الله خا they take advantage of it مشالو اب افريقيا زمت ابتي شلف زمت اب grocery زمت عبيتي grocery تاتا بعل I don't know wherever the groceries that there it's quality ناب افريقيا زخيس difference كيدس لرئيو سلازنبركوي جمال مالات ابزا عد ترخبو بزح اوبشنات الو اب وترخبو مالات كنتي low grade زخوني so instead اتي resource اب افريقيا مهلاونا اتكاب ولا موبايل يا قتلو كاب حارستوت نجاز او نجر صباديو باخدي whatever اسو خا كنت ان شاء الله let's take the advantage of natural way instead of تنت زيبل كاس لتدلي كل شيء كان بعد مالات دو بين باتر دو قلقلت كواليتي maybe كرخبو سلازين maybe كرخبو أي نخون so it is لنا resources natural resources نتأكمله I think كأنه حال كيف زيادة أو كبلي I don't know no بتعمل صبو thank you كانوا بمعري already لعلميتن سوسان 7 عندكم 7 دقاتكم داوتكم ترينا لكم يغني لنا حتى زلكم حواتك نبو exactly تحتوات تقول لكم نبو حفتي حجي بخمينا نفلاليو دا organic مخانوسي استفلالي الليفل اللو ختبولي سمعكي sometimes money organic 100% organic مخانوس بخمينا نفلت زي أما أبره لي نفتقد عليك عباي حتى كندي سبتكات عدلا أبز قربا جزي بزعبا ناي فاكسين هوي كأني ناي كتابة زوج أتحاوريت هلا بزعبا فيديو صريح كلخي حتى كي زاني أورجانيك كمي غيرنا إنا إن فلتو بزعبا ناي أوتيزم ويكا سبيشال نيدز اليوم هتقاون تخاني بو قبلنا خنقصلينا يحوات أديتات كلمة أريكنا له كوبي لينك شير جبرا ننبيات فولو جبرا بزح تمرتات ياتهم حري أبدي أحد زلهم 134 لهم بحس كلاتكم فولو جبر والنبيات حفتنا كم يوعلكم كلاتكم دسالة حوي ويلكم everybody welcome نيلهم مع أنت استيمس نبيات قد محجي بزعبا ناي أوتيزم ذرلهم هتعانتو يكافولي كن زد اليوم special kids interview جيرانيرة لعلى 4 قلن شح سبات تخطاتي لكم وانيركم إذا ما دوزي أبدستيا ميديا كتعان مالتي توك شو كابز جمر 10 عامات غير له أنا أبزني 10 عامات كأن نعي بولكي
بتعمي زسحبوني كم مهارة يزوج دم سبات الله بزحبرة السبز النبيات حنت خبأمي أوكي أنا نبع كم ميري زخون النجار كم زبلا خم حدش مادر من الساعة مالته بزح زي إذا حتى مزلوا أنا جزيت ساعة استلاب قمة أتيجن يحتى مالتي قد ما سلسة مكرت سلسة عديتاتون كنت حتى أدخل أخن جزي بالله مسرح جن أبتزخ ألوتو فيديو تاتن جبرت نبوز حسابات متان كتأكم تمتي أسلز النبيات حقست بالله أكاونتا فلو جبروا نبحثوا ناخن ملسينا والكام نبيات حفتين دجنا مالتيو عبزنا يدستا ميديا 10 عامة anniversary خاني أمود أتا حيابات نهبينا نسخم زمرتكم لا حياب كأخنا بركة لنا and that's it yeah سلزي نوبيك أتسألسك خمينا organic نفرط بخمينا لليوم sure by the way congratulations كعدس أنت ويك بلايلس أبكالاتي yeah congratulations yeah consistency ناتكم تعمي دسبلني yeah نايبة حكي you work so hard أميري حفتي ريكي أخذ شع تعمي هذا أكيد congratulations yeah كم يجيرنا إنا نفلت حجي أب عاد إنجليز زالو حجي صخت حجزني خانها بزاني أمريكا قبري أب يوروب زلهم كأب تحتي مالتي ببقانكو يتصحفي لحسب again يوروب بزي تبلتوناهم بزيك على العالم أنا أب يوروب أيكد يا كيد I think somewhere عاد إنجليز متعني رمك هلا أيكد كون but كسع خندقو كمزي أو تقميت أجل تعداقات أي فلتوني جن in general حجنا عبنت عاد إنجليز تسرح سيريال the same brand the same شمزلو أب أمريكا تسرحن إتنا أمريكا تسرح تراشو أنا أب إنستغرام بزحنا هولستي كم زعينات بفلاي نايمة بي advocate زجبرو بدعمي is follow زجبرو تراشو واي مغنياتو تنا أمريكا whatever the FDA قاله بقليلو سلازف كدلو مالتي حجي اتناتكم أورجانيك زبل على ودو قاله يلا لكن in general أب يوروب تي content بتعميهم مونيتور زجبرو to quality بوحدي ونقال أب أمريكا like the size is big everything is big here أجي كندوخا ما أتجان كله مالتي نجي أب يوروبكو ولا ماكدونالدسي تيستو بيني وقال يبلو حجي كسمعهم كله سبات كاب وزمت وقال مالتي so in general I believe Europe is better أب يوروب زلهم I think صحاتكم زحاشة كستعلكم تي بتعمي to quality monitoring تي نايتي مقبي بدعميهم كواليتي اكستايز قبروا إلى حسب but نحنا ها اكسترا خنكي تدليناها اتي ingredient بحاتيرو نحر organic زبل لبل نحر زي قبر اللي خوينو أب يوروب منالبات اتي ingredient كدريو نخلينا ingredients انت هلو حج أنا سيريال سأل إلا بيلس I wish هاب جزا تزهلو نيرا أو تسيقا لما رأهو نيرا هاب جزا كنا يكون كنزل لهم با زخونا ingredient رياب بيلا Okay, what's I mean cereal العلا أنت ingredients اللي هو إله أجينا أبنت أنا gluten free إذا كم so gluten free wheat اللي حكينا جو ولا gluten free قورومش تنات الشوكول كا coconut sugar instead of normal sugar or honey شعر سالسيتها maybe salt قاله ثلاثة و4 أنت ingredients صورياتي إذا كله cereal كأمس قابلكم normal cereal ده هريهمو gamma low, try something low, bio something low, potassium something like تنببو خمان يتغنى ما عاد عسرت هذا ingredients low I don't touch it أجي اندحر organic زبل لبل اندحر زيبلو at least بتي ناتو ingredient رايو أب أمريكا organic يتصحفوا USDA يتصحفوا and organic مالتي so stamp قبرون ويدما non-GMO يبلي حجي non-GMO مالتك زي أب حارسوت كحارس كبقلوه خلوسي نتي كستاي زي تتقامل تو pesticides قال زبهالت كيميكال ويت قال خايب قلو زتقاملو كيميكال بتعم زي تتقاملو ويكا اكسترا نجر نتي موقل قال زي تتقاملو so at least if no organic non-GMO اندحريلا is better I prefer the organic one. كات organic وكمان ساكت organic sometimes تحفل ولا إنقاعه جن ناي علو خاب ونابو pasteurized زبلالو. أجي pasteurized ما أجي ولا تن دورهوت organic وكهلا ولا عند feed كجبرون جن
بقى أب حنت راح أتين كستاي unposturized تبي مثلا unposturized not unposturized you're right unposturized so السون تاي مالتي بقى كم دلاينسي كستاي زي كونا مالتي كيت حات راب حنتي راح عشيقهم ولا في دكوات زي جبروا النتي artificial نجد جن كيت حات راح هم دلاين كستاي زي كونا that's better حج كابونا أو anyway further تخيله like I said I don't want to confuse anyone جن حنتي ولا مسمرته اندحر زي أحيزنا كابو بعلنا ندا مرمرنا ندا تمهرنا كنعبيو نغلنا جن organic زبل 100% علو ما حتى مالو نان GMO زبل علو plus ingredient خاخنا نببالنا مالتي at least بخما كذا نخلينا أبنايدك أنا أبناي أوتيزم سلازي كونه تعرستي بر أبناي أوتيزم كنهر كلنا definitely بزوحنا نزارب مهناتو gluten free هو خونو لوم مهناتو تي gluten free زخونه نجبي أب كسعهم بقللو كحق سلازخل انتي gluten مالت أب على سرناي زركب ماستيش قلو لك ما تماستيش احجي السوهم بلعو خلنا ناتي كسعنا قليلا يكونه so السوخة inflammation كسع بالناس لازغل رخصتات ناي كسع بالناس لازغل كسعن زي حنقولن كأز تعساسرتيا نوتا بأوتيزم زلوم قلوت رح زي يكون أبزخونه كبيد اندحر بلعنا انتينا هنكون ندك اسينا حما أتبلعنا رئيسنا حملنا إن شاء الله بقى this is not right شكور تبزحنا مش هالوخسين هونينا أزياس كستايت هونا سلازي نرخص عنا اندحرات عنايو زي you know our brain also will clear مالتي هجي ولا نعنا هما gluten free is the best هجي gluten free خا ميجرنا نفلتو level allo gluten free زبلالو gluten free سلستبها لجن كله تعي مالت جوخه no أيكونن gluten free خوينو معات process تجبر سلف هلو زخل نوعو خا we make sure organic زخونه we make sure at least non GMO زخونه كنجبر نخلينا مالته هجي بزحوتي أرسي جاب في كي جاب حنا جن at least know that نعنا عدقة مبلع حج دقة مبلع أب أمريكا دقة مبلع مالت honestly بزي مجنا نحمام من الباتك أو من سوات كله هوني أنا جن I concluded on that مغناتو at the end of the day they're doing business انتهي يقبروا لا يتفلت إني ويدما كتبلعت هون كألو ريستورانت ديوم ولا خالد كمو very aware دخونو نخمو actually very clean إلهم بخمو زفلتو ريستورانت تاتالون بر زي سنتي عينة تتقامو مجبين تعينة تتقامو no عين بلع completely بقى تيوف أيكم كنز بتزلهم as a family خنوات نخلنا once نبلو مش الله خمو هنجبر نخلنا لكن ما عالتاوي ساندويتش بقى إلكا ولا أنا ساندويتش إلكا مبلع شوكوراوي قالك هادق no that is not نعنا نتعنا أنا مالتي زو كل حمام زمت زلو عبدك أنا دا كل شعب هيبنا سلنا زارن بر ولا نعنا خمان كم إن شاء الله تعنا ناخن حلو شو تي نبلعو عبدك مبلع قديفنا تنبلعو at least كنا معراري كنفلت ندحر دفلت ناسي بقى ندحر فلت كاس awareness is everything سلازي ندحر فلتنا انتي نقبر الله انتي جزانا أتولو أبا سلسترخبه no what kind of milk are you gonna drink من البات كبور نجي مخن بالنغلنا honestly لا بأمريكا تنبرو زي أتفلت وايغو كأورجانيك مجزاء كبور حكمنا مخاد كا مليونتيو it's so expensive سلازي نفسنا كاينة تفعلنا دحريا بحكم الناسي أب حنت فيزيتي خاتودا very expensive سلازي كاب حمكا حكم الناس تخراقن كاتعنا أب أمريكا أتسرح so we better do that سلازي تا بخمينا نفلت أوتو حتون دي أخم اللسا level من باب أب عدون الناتو عينة level اللو قلنا ندحر level دحر دي قبرو خوينوكا ingredients من باب is very important thank you so much أب أنكر لنا مالتيو مس special kids تتحازر مالتيو كسعة مفواس anyway كسعة من كله نايت عنانا كم زبالكيو أب هتقاون تترازيكون ولا بعبيت مالتيو فولي اللودو نعم نتابزك زيزي latest بزح research خمتن بفلت إيه نزرح كيل كولا أبزك زيزي سك
ገለ ሰባት ኣለዉ ጸባ ግመል ዝተብሉ ኻን ህፃን ብጣዕሚ ጽቡቕ ንኦቲዝም ብሉ ገለ ኸኣኒ ብዙሕ ኢኻ ትሰምዕ ሞ ነቢያት ሓፍተይ እቲ ኣብዚ ግዜ ዝበፂሑ ዘሎ ምዕባለ ንኣብነት ዓመት ጌርና ኣለና ካብቲ ቀዳመይቲ ኢንተርቪውና ክሳብ ሕጂ ከመይ ኣሎ እስከ እንታይ ሪሰርች ወይ ከዓ መጽናዕታት ተገበረሎ እንታይ ዓይነት መግብታት ቤዚክ ዝኾነ መግብታት ክንምግቦም ኣለና ነዞም ፍሉይ ክንክን ዘድልዮም ህፃውንትና ያ ዝገርመኪ ንሕና ንብሎ ዝነበርናን ቅድሚ ብዙሕ ዓመት ብዛዕባ መግቢ ንዛረብ ወላ ገሊኦም ሓካይም ከማን ይካትዑኻ ዋይ ገለብሉኻ ማለት እዩ ሕጂ ግን ብፍላይ ኣብ ኣሜሪካ ስለ ዘለኹ ኢና ኣሜሪካ ብዙሕ ስለ ዝፈልጥ ዝዛረብ ዘለኹ ብፍላይ ኣብ ኣሜሪካ እዚ ናይ ሕጂ ኣድሚኒስትሬሽን ዘሎ ብፍላይ ከዓ እዚ ናይ ሴክሬታሪ ኦፍ ስቴት ጄ ኬነዲ ባብ ዝበሃል ሰብኣይ ን19 ዓመት ይቃለስ ነይሩ ደቅና ትቐትልዎም ኣለኹም ደቅና ቫክሲኔሽን በዝሖም ኣሎ ኦቲዝም በዚ ይመጽ ኣሎ ብመግቢ ብጣዕሚ ሕማቕ ኣለና ይብል ነይሩ ሕጂ ግን በዓሉ ኣብቲ ቦታ ምስ ተቐመጠ ኢሚድየት ዝኾነ ለውጢ ንርኢ ኣለና እዚ ንዓይ ከም ነቢያት ብጣዕሚ ይሕጉሰኒ ኤቭሪ ታይም ከምኡ ዓይነት ለውጢ ክመጽእ ከለኻ ኣብ ቲክቶክ ወፅዮ ንዛረበ ኣብ ፌስቡክን ሼር ይገብሩ እየ ማለት እዩ እንታይ እዩ እቲ ሓድሽ ኣብዴት ዘሎ እቲ ኩሉ ንገብሮ ዝነበርና ጌጋ ምዃኑ ኢሚድየትሊ ከዓ እቲ ፕሮሰስድ ፉድ ጠጠው ክብል ከም ዘሎ ከለርስ ምእታው ኣብ መግቢ ጠጠው ክብል ከም ዘሎ ንደቅና ናይ ቤት ትምህርትታት መግቢ ክዕራ ከም ዘሎ እዚ ኩሉ ሕጂ እቲ ንሕና ንብሎ ዘበርና ንደቅና ዝጠቅም ንብሎ ዘለናስ ንዓለም ሙሉእ ሲ ከምኡ ግበሩ እዚ ይቐጥል ደቅናስ you guys are feeding them bad ተባሂሉ ይብል ኣሎ ማለት እዩ ነቲዮም ፍሉይ ክንክን ዘድልዮም ደቅና ንኦቲዝም ዘለው ግን ብዙሕ ኣብ ገግዚኡ እዩ ዝመጽእ ግን ስቲል እታ ናይ መግቢ ግን ኣይተቐየረትን ንስዕ ጽሩይ መግቢ ምብላዕ ንኣብ ኦቲዝም ስፔክትረም ዘለው ደቅና very very important ምክንያቱ ንኸስዖኦም ንምሕዋይ ንጽዕር ስለ ዘለና ከስዖኦም እንድሕር ሓዊ ከዓ እቲ ኢንፍላሜሽን ናይ ብሬን ከዓ ክመሓይሽ ስለ ዝኽእል I know ናን ቨርባል ዝነበሩ ቨርባል ከም ዝኾኑ of course I know እቲ behavior ዘሸግሮም ዝነበረ በቃ ሆፍ ክብሉ ዘይክእሉ ብጣዕሚ ከም ዝተቀየሩ ብዙሕ ምስክርነታት ኣሎ ኣብቲ ናሕና ግሩፕ ኣብቲ ናይ ቴሌግራሙን መጺኹም እንድሕር ርኢኹሞ ማለት ስለዚ እታ ናይ ጸባ ገመል ከዓ ንምንታይ ኢና ጸባ ገመል ኣብ ናይ ኦቲዝም ስፔክትረም ብዙሕ መጽናዕቲ ተኻይዱ ኦፍ ኮርስ ብዙሓት ናይ ናቹራል ዚኦም ሆሊስቲክ ዶክተር ውን ናይ ጸባ ገመል ሪኮመንድ ይገብሩኻዮም ኩሉ ሻዕ ግን ሪኮመንድ ዝተገበርካዮ ወይ ድማ ዝስተ ዝግበር ዝተባሃልካዮ ዘይኮነስ ዋይ ከምኣ ይገብር ኣለኹ ንምንታይ ትብል ሕቶ እንድሕር መሊስናያ ኢና ተረዲኡና እንድሕር ጌርና ኢና ኩሉ ሻዕ ነቲ ንገብሮ ነገር ኣጽኒዕና ንሕዞን ምክንያቱ ፈሊጥና ድማ ንገብሮን ማለት ሕጂ ጸባ ገመል ንምንታይ እዩ ጠቃሚ ዝኸውን ካብ ኩሉ ዓይነት እንስሳታት እዚአን ማማልስ ማለት እዚአን ዘጥብዋ እንስሳታት እቲ ናይ ጸባ ጡባደ ቀዳማይ እቲ ናቱ ኮንተንት ናይ ጸባ ጡባደ እቲ ዝበለጸ እዩ ጸባ ጡባደ ሲ ፈውሲ እዩ በልዎ ደድሕር ጸባ ጡባደቲ ኢንግሪዲየንትስ ናይ ጸባ ገመል እቲ ዳርጋ ናብ ናይ ጸባ ጡባደስ ዝተቀራረበ እዩ ብጣዕሚ ዝተቀራረበ እዩ እቲ ናቱ ኢንግሪዲየንትስ እቲ ባቲ ናቱ ኮንተንትስ ማለት እዩ እቲ ዘለዎ ትሕዝቶ ብጣዕሚ ንብዙሕ ሕማማት ከዓ ይከላኸል ጸባ ጡባደ ሲ ምንም ዘይልዮ በቃ 100% ፈውሲ እዩ So እታ ጸባ ገመል ካስ ብጣዕሚ ዝተቀራረበት እያ ሕጂ ንደቅና ኣብ ኦቲዝም ዘለው ኦቲዝም ስፔክትረም ዘለው ደቅና ድማ ጸባ ገመል ምስታይ ነቲ ከስዖኦም ከጥዕሎም ንዕኡ ድማ እቲ ሃብታም ብስብሒ ሃብታም ብቫይታሚንስ ሃብታም ፕሮቲን ሃብታም እቲ ጸባ ገመል ማለት እዩ ልክዕ ተመሳሳሊ ስለዝኾነ ዝቀረበ ስለዝኾነ ንጸባ ጡባደ ስለዚ እታ ናይ ገመል ጸባ ምስታይሲ ያ ኣነ ኸማን for 3 years ጸባ ገመል ህይወይ ንሳሚ for 3 years we just have to make sure ካበይ ነምጾ ካበይ ንገጾ እጂ ኩሉ ከዓ ከም ስለዝኾነ ከዓ ንሸቀጥ ካኢሎም ከይሰዱልና very trusted ዝኾነ ክስታይ ካምፓኒ
كنمصولنا نمبر አለው ፍሮዝን ጌሮም ሰዱለይ ኔሮም ክስታይ አቴ ማለት እዩ ከምዚ መንበር አቴ መምስተወደ every ወርሒ ኣብ ኣፍ ደገይ ፍሮዝን ጌሮ የምምጽዎ so for 3 years ሳሚ ቱክ ጸባ ገመል so ጸባ ገመል ንምንታዩ ዝብሃል ብጣዕሚ ተቀራራቢ ዝቀረበ ዳርጋ ዝቀረበ ናይ ጸባ ጥባደ ኮንተንት ዘሎ ዝቀረበ ጸባ ገመል ስለዝኾነ so it's helpful of course this